سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. ما تستغربوش العكاز يا جماعة من داخل مدينة دمياط. عبد أسامة الزيات برحب بحضراتكم جميعا. النهارده السبت 7/9. أنا مبسوط خالص خالص خالص. ليه مبسوط؟ عشان زارني حد من أهل المنيا صعيد مصر، ناس قمة الطيبة، حوالي 4 أفراد أو 5 أفراد، كلهم رجال بس هم ناس زي السكر. واجمل حاجه فيهم، اجمل حاجه فيهم يا جماعه الصدق. الصدق ما ملوش غير باب واحد، والامانه ملهاش الا باب واحد، والحق ملوش الا باب واحد. اجمل حاجه في الناس دي معهم حد اسمه عم جمعه. هتكلم معاه وهسلم عليه، بس اقسم بالله الذي لا اله غيره انا ماسك عكازه. انا حبيت الراجل ده خالص ودخل قلبي خالص، ومن الناس الحقيقي حقيقي حقيقي، ناس بشوشه تتحب. الله اعلم، انا مش عارف ربنا رزقه السماحه ليه. انا ما شكرتش في حد من العملاء، جالنا ناس من السعوديه ومن المانيا ومن اسوان ومن ما شكرناش في حد شخصا زي عم جمعه ده. الله اكبر عليه. السلام الله عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا يا حاج عبد الرزاق صعب. نورت دمياط. الله يعزك ويبارك والبلاد فيك. اللي جنب دمياط، ربنا يبارك فيك من صباح اصلك الفل. طيب. الحمد لله صباح على الخير. السلامه. الله يسلمك. هو انت هتاخد العكاز ولا هتسيبهولي؟ لا ده مش عكاز، دي عصاية الوجاهة والقيامة. ما يعني مش هيهون عليك عكاز تسيبها لي اللي ذكرى؟ زي ما بيتعكز. هيهون عليا تسيبها لي ذكرى. عامل ايه؟ منور دمياط. الله يبارك فيك يا جماعه انا حبيت الراجل ده لسماحته، لبشاشته، لخبرته العاليه قوي في الفurniture. الراجل ده والله انتوا عارفين يمين الله عندنا حاجه كبيره. بيشاور الاوضه كده يعرف بالعكاز ده. والله يا شريف بيعمل الاوضه كده يعرفها. الحمد لله من فضل الله. ايه رايك في الموبيليا اللي احنا فرجناها لك؟ بسم الله ما شاء الله. انت راجل صادق وامين، وقلنا لك عاوزين الموبيليا المستوى الفلاني بتقريبا بالسعر الفلاني، وعاوزين ناس ثقة وأمانة في الشغل وفي العمل. وديتنا فعلا عندنا ناس ثقة وأمانة، وخدنا شغل بسم الله ما شاء الله. الحمد لله. خدنا شغل حضرتك شايف دمياط بأي عين؟ والسؤال ده دايما بسأله للضيوف، بس انت بالنسبة لي ضيف مميز لخبرتك في الموبيليا ولمعرفتك الحقيقية. يا جماعة الراجل ده والله بيشاور بالعكاز للأوضة يعرف هو شاري ايه. نعم؟ لا هو قاعد اهو تمام. فقول لنا بامانه، دمياط حضرتك شايفها باي عين؟ دمياط افتكر كلمه الرئيس حسني مبارك الله يرحمه، الله يرحمه، لما جه هنا زمان في دمياط وقال اتمنى كل مصر يكونوا زي اهل دمياط. فعلا اهل دمياط ناس ماشيين بروح الاسلام في العمل وفي الانضباط وفي الامانه وفي الصدق وفي اتقان العمل. خيركم او ان الله يحب اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه. ده شغل اهل دمياط الحمد لله رب العالمين. حضرتك قلت لي كلمه فوق في نص الكلام، العلم نعم رحم بين اهله. العلم رحم بين اهله. يعني انا اول مره اسمع الكلمه دي النهارده. دي حكمه، يعني اهل كل جماعه في علم معين، في مهنه معينه، في حرفه معينه، يبقى في بينهم صله تكاد تكون صله رحم. ايوه. فالمدرس مع المدرس يكاد يكون في رحم، في تقارب بينهم، كأنهم أهل. كأنهم أهل. النجار مع النجار كذلك، المحاسب مع المحاسب كذلك. فالعلم رحم بين أهله. طب معلش يا عم جمعة، في ناس بتتكلم على مدينة دمياط، انت حضرتك كعميل ان انت ما بتتحركش بأريحية في دمياط، وان في ناس بتطلع تهجم على العملاء، وان الناس بجد ده بيتقال، وان في ناس بتضايقك، وان انت لو دخلت مكان ما اشتريتش منه ممكن تسمع كلام يضايقك او تسمع لفظ وانت خارج كذا. او انت شفت ده في دمياط وانت زرتنا النهارده من اول اليوم ودخلت معايا اكتر من مكان؟ انا انصح اللي عاوز يجيب شغل من دمياط يسأل على اهل الثقة، يسأل على اهل الثقة، زي الحاج اللي اشترينا من عنده النهارده. احنا اشترينا النهارده من ولاد محمد، الحاج زكريا وابراهيم والحاج فتحي. الناس دي اخواتنا ومعانا في المبادره. بقدم لهم شكر على الكرم اللي عملوه له عم جمعه، وهم يستحقوا. لكن انت عارف انا فكره مبادره تعالى دمياط جات لي ازاي؟ نعم. ان براندات كتير طلعت بره دمياط وحاولت ان هي تاخد منتجاتنا اللي حوالينا دي، وبيحطوا سيلز والله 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 يا جماعه بال20,000. يعني السفره دي مثلا على سبيل المثال والله بتطلع من براندات بزياده 20 و25,000 عن ما احنا بنبيع هنا في الفندق. طب ليه بقى لما عم جمعه يجي من المنيا لدمياط انت مش هتصرف 1000 جنيه وهتوفر 20,000 جنيه؟ لا انت حق بتشتري بالسعر الحقيقي للمنتج. انا بسوق النهارده حبيبي ال 110 تاجر ومصنع ونجار موجودين داخل دمياط باشخاص ليهم شغلهم وعندنا على القناه. ما تيجي شويه تسلم على الناس يا مخاضره.
انا مش عايز الا الشعرايه البيضه اللي هي. حبيبي حبيبي. ده الحاج محمد رزق يا جماعه، حبيبي، مدير مبيعات هنا في معرض ابو محمد، مش عايز الا الشعرايه وعمل لنا البيضه كرم دي. جامد برضه دي بنشكره. ان ايه؟ ده هي اتكلم عن نفسك. الطول. انا بقى عشان ده انا الفيديو. بقطر واحد بيحط جل، طب اكتر واحد بس في العالم بيحط جل. طب ده الحمد لله. طب جزازة الجلة هفجيبي. لا خليها والبتاع اللي خليها. برضه الاضاءه هو المكان هنا يا جماعه زي ما آه. انتم شايفين ما شاء الله. جلمح كده يا شريف ليه في الكاميرا لحظه، مليان عملاء دايما باستمرار، ربنا يزيد الناس خير. الحقيقة أنا عاوز أقول كلمة اتفضل، الحقيقة يعني. اتفضل. الحقيقة إحنا والله نجارين وعندنا ورشة نجارة في المنيا الصعيد، لكن ما نقدرش نطلع الشغل بالمستوى دوت. دمياط هي دمياط. دمياط هي دمياط، لا يعلى عليها، مش كلام، عاوزة كلام. مش كلام. هي الأساس. طب معلش دمياط بما انك اتكلمت لدول ده. الخليج كلها والأوروبا، دمياط طب ودت احنا لأوروبا. ودينا امريكا، احنا أيوة. كمبادره أيوة. عندنا فيديوهات لشغل راح امريكا، أيوة. فيديوهات أيوة. راح ليبيا ابو شيماء، أيوة. ودينا السودان، ودينا العراق، أيوة. ودينا الاردن، السعودية. وهنفتح بمناسبه الكلام احنا فتحنا يا جماعه التصدير لفلسطين العربيه. ربنا يا رب يفك اسرهم، بس فاتحين باب التصدير اليومين الجايين. هعمل لكم فيديو عشان اهل فلسطين لو عايزين حاجه من دمياط تقدروا تستلموها بسهوله تيجي لكم لغايه بلدكم. عايز تزود حاجه للناس؟ عاوز اقول اشكر الحاج محمد على الشغل اللي غايه في الاتقان والسعر المناسب جدا. الصراحه خدنا منه شغل مكسب لينا كبير الصراحه. طب والله صادق لله. ليه. الحمد لله. الله يبارك فيك. الله احنا يبارك فيك. كمبادره، انا عايز طب ما نخلص حاضر. احنا كمبادره اتحاد دمياط، انا اول مره اقول كده للناس عليها، اديني حاجه ايجابيه عندنا واديني حاجه سلبيه عندنا. الراجل ده من الساده العملاء يا جماعه، ما انا مش عاملنا، انا عامل المكان بس حبينا. والظاهر حب عم جمعه عنده قبول جامد قوي. اخر حاجه عشان اختم الفيديو، عشان نختم بيها الحقيقه عندنا، وقول لي حاجه سلبيه نصلحها. احنا قبل ما اتصل على الحاج محمد انا متابعه على النت من شهور، من الحاج عبد اسامه الزيات. مظبوط. انا متابعه من شهور على النت وبشوف فيديوهاته باستمرار. الحمد لله. لما جيت انا كراجل عندي خبره في النجاره وعندي ورشه نجاره، لفيت قبل ما اسال عليه او قبل ما اتصل عليه. فعلا لفينا معارض كتير، واخد بال حضرتك؟ مش مساله النصيب. قلت اخد فكره، هل الراجل دوه فعلا صادق في كلامه هيوصلني للهدف الصح، ولا مجرد كلام على الفيديو؟ انا بتحرج بالحاجات بسم الله ما شاء الله. والله يا عم انا بتحرج بالحاجات دي. وصلني عند الحاج محمد والله احسن ما كنا نتوقع. الحمد لله بفضل الله الحمد لله. طب قول لنا على حاجه سلبيه، ده انا عايز العكاز، قول لنا على حاجه سلبيه او حاجه مثلا كده نحاول نطورها او نعدلها، احنا اولادك وبنتعلم، محدش كبير على علام. اكيد كلنا عندنا ملحوظات. دور لي كده، هدور لك على رواجه وهقول لك واتصل أي بيك حاجة ولو واقول لك قدام الناس انا قول. متابعك على طول. ولو اي حاجه قدامك الشركه بتاع الحج والعمره اللي باذن الله اللي تبقى مشرف عليها باذن الله تعالى. ربنا يكرمنا ونطلع انا والحاج محمد. شرف كبير ليه. عايز تزود حاجه للناس؟ الله يبارك فيك. عاوز ازود ان الثقه واهل الثقه الصراحه عند ناس زي الحاج محمد في دمياط. احنا بقى يا جماعه فاللي يجي يشتري حاجه من دمياط يسال على اهل الثقه فين. الحمد لله عن طريق الحاج عبد. احنا يا باشا متشكرين الله يبارك ليك. فيك. بس ده ثانيه يعني واحده بس. هو يا جماعه في ناس تتحب وفي ناس تشال على الراس، الله يبارك فيك. وفي ناس لما تشوفها تبقى مجبر ان انت تبوس راسها. انا حبيتك الله يا عم يبارك جمعه حبيبك على الهوا بجد والله، حبيبي. وحياه لا اله الا الله. الله يبارك فيك. انا حبيتك الله يبارك انا فيك. عايز العكاز بس وقسم الله عندنا غالي. انا حبيت الراجل ده بس يا جماعة. معذره يا اخوانا، اتفضل. الساده المنتجين والمخرجين انا بعتذر لهم. شكرا لكم يا أيوة، جماعه. أيوة. شكرا لكم. أنا مش هروح النهارده الاقي التليفونات لا قال عليك انا ما بيجيش بالصدفه، ده بيجي بتاع ساعدنا بيك يا حاج. وتصوير ومنتجات الله يعزك. وسعي على الشغل الله يعزك. وسعي على السلام. السعر الجميل وسعي ان احنا تسويق. نكون على حسن ظن نعم. الناس، وبجد بنتعب وبجد أيوة. بجد ده ده مكسبنا. لازم حاجه زي كده حلوه. ملهاش قيمه الماديات. واحنا اتكلمنا بصدق الصراحه، بنحب الناس ما جاملناش حد والله. ولو هنجامل حد تعالوا لا ما صورش. انا مبسوط يا رب الفيديو يكون انا عجبكم. رحت كذا حطوا لنا لايك وسبسكرايب يا جماعه. لا دي